السلام عليكم. فيديو جديد. عندي دريل او الفيسوز من نوع كراون سي تي 22024 لا يشتغل. لا نعرف المشكل في الدارة ام في البطارية، مع ان الضوء الاخضر يشتغل. نضع الادابتر ونجرب. الاخضر شاعل. سوف نفتح الدريل ونكتشف اين تكمن المشكلة. بسم الله. بعد فتح الدريل نقيس البطارية اولا. نضع الملتيمتر في التيار المستمر. هذا الأحمر موجب وهذا سالب. وجدنا أن البطارية تالفة ولا يوجد فيها فولتية. تتوفر عندي واحدة جديدة نقيسها بالملتيمتر. نضع الموجب في الموجب والسالب في السالب. ثلاثة فاصل تسعة فولت جيدة. ننزع القديمة باللحام ونلحم الجديدة ونجرب.
قمنا بتلحيم البطارية. نجرب. تعمل جيدا. بعد غلق الدريل، حلها بسيط وسهل. نجرب. شكرا لكم على المشاهدة، وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسون بلايك واشتراك وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله.